زوجتي قالت راح اروح اجيب عصير، كنا قاعدين بالمطعم، زوجتي فص ملح وذاب. زين. دورنا ردنا هاي ماكو، قاضي. زين. فالقاضي قال لي تطلق غيابيا، قلت له لا ما اطلق غيابيا. خابرني رقم، السلام عليكم. السلام، تفضل. قال لي انا عادل دخل طرف ثالث، قلت له نعم عادل دخل طرف ثالث، خدمتك احنا. قال لي البنية موجودة عندي بالستر والصون والامان. قلت له رحم الله والديك وجزاك الله الخير. قال لي بس بشرط تجيب ابنك وتجي على مود نامن ما تسوي لنا اي اجراء. اخذت ابنه وطلعت، قلت له وين اجي؟ قال لي بفلان مكان. من رحت انا هذا المكان نزلت لقيت مرتي وهو واقف. من لقيتهم اني هو لزمني ظل يبوس بايدي وبراسي ويبوس ويحضني وهاي، والمرة قامت تبكي على ابنها وابنها يبوس فيها، ابني عمره 3 سنوات هسه حاليا. اجت حضنتني بكت علي، قالت لي، قلت لها ان شاء الله خير سهلة. المهم قلت له يلا امشي خلينا نروح، كان يقول لي لا لا لا، قلت له ها اخوي، كان يقول لي الا تتعشون يمي وراضيكم يلا تطلعون من البيت. اول ما طبينا البيت كان يجر علي سكينة، قال لي اذبحكم اذا طلعتوا من هناك ثلاثتكم. ابوي عدل بدل، احنا وين كنا متفقين هسه وين صرنا؟ زين. قال لي ماكو ما تطلعون. انا بقيت 6 ايام. انت وزوجتك وابنك؟ انا زوجتي وابني بغرفه واحدة، يطببوا لنا الاكل من جوا الباب. تاليتها ظليت اسايس، انت اخوي، انت صاحبي، انت متفضل علي، رجعت لي حلالي. يقول لي انت لو تطلع للشغل وانا ضل قاعد بالبيت لو اذبحكم هنا. لا ما اطلع زوجتي يمك، لا ما يصير، هذا مو حكي. اخذنا للسوق نريد نشرب عصاير. اخذكم؟ اخذنا للسوق، انا لزمت مرتي وابني هيك بالسوق. صحت يا ناس يا عالم يا اهل الغيرة، هذا خاطفنا وجاي يساوم علينا. اجوا عضاني منا، هو رادني بس عند مرتي. المهم اجت ولاني دق بوكسيات دق بوكسيات دق بوكسيات، العالم هيك صارت علينا. شي قال لهم، قال لهم هذا ابن عمي لا حد دخل. قلت مو ابن عمي والله بس خطفوني، ابني اختنق بيدي قام يبكي، فالعالم سحبت ابني ومرتي من يمي. هو انا تضاربت وياه قبل، جت التيك تك سريعة قبل جراهم صعدتهم بالتيك تك وطفروا. ولهذا يومك ولهاي الساعة.